رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما. كانتا رتقا ففتقناهما. फिर से وجعلنا من الماء كل شيء حي. وجعلنا من الماء كل شيء حي. أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا. وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا. وجعلنا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. وهم عن آياتها معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد. أفإن مت
فهم الخالدون أفإن مت فهم الخالدون كل نفس ذائقة الموت كل نفس ذائقة الموت كل نفس ذائقة الموت كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة ونبلوكم بالشر والخير فتنة ونبلوكم بالشر والخير فتنة ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون وإلينا ترجعون وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم هزوا أهذا الذي هزوا أهذا الذي फिर से पढ़ें إن يتخذونك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون फिर से पढ़ें वहुम وهم بذكر الرحمن هم كافرون خلق الإنسان من عجل خلق الإنسان من عجل خلق الإنسان من عجل خلق الإنسان من عجل من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون سأريكم آياتي فلا تستعجلون آياتي آياتي फिर से पढ़ें سأريكم سأريكم آياتي فلا تستعجلون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم
ولا هم ينصرون بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم Perse فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها من أطرافها أفهم الغالبون قل إنما أنذركم بالوحي
ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها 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 وكفى بنا حاسبين ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون وهذا ذكر مبارك أنزلناه هذا इसको बराबर का पढ़ें फिर से पढ़ें हुआ أفأنتم له منكرون
سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.